لا الارض ظابطة ولا الحيطان ظابطة ولا في شباك تفتحيه ولا في اي اشي، يعني غلق ومسكر، ما فيه شيء. لا ما في حمام، احنا هون 30 شخص على حمام واحد. ما بعرف شو بدي احكي، بحس بشعور ألم. والواحد بس يجي هون على البيت بشوف حاله وين كان عايش وين صار، وين كان وين صار. ايه يا تقريبا بعد شي شهرين صير لي سنة. بيتنا اول قبل ما نجي طلع فوقنا الطيران، ضربوا قذيفة بالباب تبع بيتنا. كانت اختي الصغيرة واقفة على الباب، لولا ستر الله ابي شالها وحملها فوتها لجوا كان راحت فيها. ايه يعني اخواتي الصغار بيقولوا لي جوعان، وعم بروح بشتغل، بروح دوام مسائي من الساعة 5 ل 11 بالليل، برجع بالليل بالطريق بخاف. بيرجع على سوريا ويفوت المدرسة ويدرسوا ويعرفوا انه وين تربوا، وين كانوا وين صاروا.